ايه رأيك في البسكوت القمر ده؟ بسكوت اقتصادي وسهل وجميل، وبكوبايتين من الدقيق عملنا كل الكمية دي كلها. شايفة حتى تزويقه بسيط خالص، بأقل تكاليف هتعمليه. ده اسمه بسكوت اللانكشاير، في ناس بتقول عليه كده وفي ناس بتقول عليه بسكوت النشا. تعالي كملي معايا الفيديو ونشوف عملناه ازاي. اول حاجة معايا بولة، هنزل بكوباية من السمنة او الزبدة اللي يريحك. معايا كوباية من السكر البودرة. يبقى هنا انا نزلت في البولة بكوباية من السكر وكوباية من السمنة. هقلبهم بس عشان ما نبهدلش الدنيا. وبعد ما احنا قلبناهم هنضربهم بالمضرب. احنا ضربناهم وخليناهم بالقوام ده. هنزل ببيضة وكيس من الفانيليا. هنضرب بقى لحد ما البيضة بتاعتنا تختفي. كده مهمة المضرب خلصت، هشيله. بعد ما احنا ضربناهم كده وخلصنا المضرب بننزل بكوباية من النشا. هنزل بكوبايتين من الدقيق، نخليهم بس قبل ما تنزلي بيهم. يبقى انا نزلت في البوله بتاعتي بكوبايتين من الدقيق وكوبايه من النشا. معايا ربع كوبايه من الدقيق بس مش هضيفها دلوقتي، لو هي محتاجه دقيق تاني هضيفها، مش محتاجه خلاص. هشوف بس العجينه بتاعتي قبل ما اضيفها، ما تبالغيش في العجن، يا دوبك لميها بس. بصوا العجينه بتاعتي، حاسه ان هي عايزه معلقه بس واحده من الدقيق، مش هضيف الربع كوبايه. هنزل بمعلقه واحده من الدقيق، يبقى انا العجينه بتاعتي خدت كوبايتين ومعلقه من الدقيق. يبقى انا العجينه بتاعتي واخده كوبايتين من الدقيق ومعلقه واحده. ما تنزليش بالربع كوبايه اللي انا قلت لك عليها الا لما تشوفي العجينه بتاعتك، واختبريها كده على ايدك. ولو لقيتيها بتتشقق بسيط حاولي تنعميها كده ما بين ايدك، هتلاقيها جميله. شايفه؟ ولا بتتشقق ولا اي حاجه. احنا هنشكل على طول وهنشتغل فيها على طول. انا بشكل في العجينه على طول زي ما انا قلت لك، مش هحطها في التلاجة لان الجو شتاء. لو الجو صيف هتحطيها في التلاجة. الصاجه بتاعتي مش مدهونه اي حاجه. حاولي تعملي الاشكال كلها بمقاس واحد. العجينه بتاعتنا مياله شويه للغريبه. خلاص انا هشكل الكميه بتاعتي كلها وارجع لك. وهو ده شكل البسكوت بتاعي بعد ما انا شكلته. شايفين شكله؟ هروح اسويه وارجع لكم. بدخله على درجة حرارة 180، بيقعد معايا بالظبط 10 دقايق، يعني يعتبر نفس تسوية الغريبة. خلاص ما بياخدش لون خالص من تحت وبيطلع ابيض من فوق، ولما يستوي هوريهولك. وهو ده شكل البسكوت بتاعنا. شايفين شكله؟ شايفين ظهره؟ ما بياخدش لون زي ما انا قلتلك. بصوا نعومة البسكوتة خطيرة بجد. شايفة؟ جميلة. يلا نشكل البسكوت بتاعنا مع بعض. معايا جوزة الهند، معايا شوكولاتة فرماسية، معايا سوداني، ومعايا مربى، ومعايا شوكولاتة مسيحينها على بخار مية. حطيها في كيس كده بتسهلك قوي انت وبتشكلي. نفتح الكيس، تاخدي الواحدة كده تحطي شوية مربى، بس حط شوية حلوين. تبقى معاكي بالشكل ده. اعمل معاكم واحدة كمان. انا بحب بصراحة اللي هي بالشوكولاتة اكتر من المربى. المربى بيضطر البسكوتة، بس انا قلت اعمل معاكم كام واحدة. للي حابب يحط مربى براحته، اللي حابب يحط شوكولاتة براحته. عملت معاكم بالمربى، هعمل معاكم بالشوكولاتة. كتري بس الشوكولاتة شوية.
فين شكله. كمية كده من الشوكولاتة. صراحة انا بحب الشوكولاتة عن المربى، ما بتطريش البسكوتة معايا. اخلص الكمية بالشكل ده وارجع لك. وهو ده شكل البسكوت بعد ما احنا زوقناه بالشكل ده. شايفة شكله تزويق بسيط، وبكوبايتين من الدقيق عملنا كل الكمية دي كلها. يا رب تجربيه ويعجبك.